السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو ديالنا كوكيز كيجي رائع، والاهم انه اقتصادي وكيخرج لنا كمية لا باس بها ونفرحوا بها وليداتنا. يلا ما نطولش عليكم، خليكم مع المقادير. عندي هنايا واحد 100 غرام ديال الزبدة، تقريبا واحد قولوا واحد جوج معالق عامرين ديال الزبدة. انا درت غير ديال البواطه، تقدروا ديروا ديال الحيوانية. هنايا قبيصه ديال الملحة و100 غرام ديال السنيده اللي هي كاس لاروب ديال السنيده. اللي ما عندوش هكا الميزان انا عبرتها لكم بالكاس. صافي غادي نخدم هاد الزبدة مزيان مع السكر حتى كتدخل داك السكر كامل مع الزبدة. كيف كتشوفوا غادي نزيد ربع كاس ديال الزيت. هانتوما كتشوفوا ربع كاس ديال الزيت، وغادي نمزج مزيان ديك الزبدة مع الزيت عاوتاني حتى يدخل داك الزيت مع الزبدة والسكر. انا خدمت انايا غير بال fouet، تقدروا نتوما تخدموا غير بيديكم هكا. المهم داكشي باش مرتاحيتو تخدموا. صافي هنايا غادي نزيد النكهة، كديروا اي نكهة بغيتو، تقدروا ديروا ال vanille. الناطه كتجي زوينة بزاف في les cookies، كيجيو بحال ديال الزنقة المذاق، ولكن احسن ديال الزنقة. هنايا عندي جوج بيضات غادي نزيدهم وغنحرك مزيان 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 حتى كيولي، حتى كنحصل على كريمة بحال الكريمة. الخليط ديالي كيولي بحال الكريمة ولا كريمي. كنخلط مزيان مزيان مزيان، هانتوما غادي تشوفوا في الاخر كيفاش كيولي كريمي. هكا كنخدموه مزيان. من بعد غادي نزيد النواشف اولا الدقيق ديالي، المهم بحال هنايا عندي واحد الخماره. هنايا راه درت الدقيق، غتعبروا 300 غرام ديال الدقيق، هي كتهز ما بين 250 غرام حتى 300 غرام ديال الدقيق. العجينة ما خاصهاش تكون قاصحة بزاف. صافي هنايا راه كنغربل الطحين ديالي مع ديك الخماره. صافي وغادي نخلط حتى كندخل هاد الطحين ديالي، ومن بعد غادي نزيد الكمية الاخرى ديال الطحين. كيف قلت لكم كتعبروا 300 غرام، كديروهاش كاملة، تقدروا ديروها كاملة تقدروا ما ديروهاش كاملة، على حساب البيض على حساب الطحين واش كيشرب ولا لا. صافي غنبدا نخلط. نتوما غتشوفوا القوام ديال الكوكيز ديالنا، خاصو يكون رطب، خاصو يكون رطب بزاف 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 باش يجينا هكا هشيش ومقرمش. نتوما غتشوفوا في الاخر ديال الفيديو كي كيجي رائع هشيش ومقرمش. الله يلا حماقوا عليه وليداتي. عرفتي والله غديروه، غتبقاو ديما ساعة ديروه. صافي انا كندخل هنايا داك الطحين، وكيف قلت لكم الا قدرتوا ديروا داك الناطه، النكهة ديال الناطه صراحة جابتهم واعرين. وبالنسبة حق السكر نسيت ما قلت لكم، الا كان عندكم البني كان احسن. انا هنايا كتخلطوا ما بين البني والسكر العادي، انا تقاد ليا داكشي باش ما درتوش. صافي هنايا درت يديا باش نجمع داك الطحين ولا العجينة باش نشوف القوام ديالها. شفتوا كي كتجي رطبه وهشيشه. صافي غادي نديرها هنايا وغادي نزيد عليها كنضيف هنايا الحبيبات ديال الشوكولا. ديروا نتوما اللي عجبكم. انا ما نسيت ما صورت لكم la marque اللي كندير، صراحة زوينة وما كتذوبش كيف شفتوا معايا، ما كتذوبش كاع في الفران نهائيا، وحتى المذاق ديالها صراحة ما بيهاش، وكتبقى اقتصادية وهكا عملية للوليدات هكا الا كنا بغينا نديرو لهم هكا des cookies ولا des madeleines. صافي غندخل هنايا وما نعجنوش، نحاولوا ما نعجنوش، غير ندخلو هكا كيف كتشوفوا، غير كندخل ماشي كندلك. صافي غادي ندير العجينة ديالي في الثلاجة حتى كتشد راسها هكا كتبرد، قد ما بردات كتكون احسن، هكا كتعطينا الطوع في الخدمة ملي كنكونوا كنشكلوها. وحبات الشوكولاطه خلاص كتبقى على حسب نتوما واش بغيتو ديروا، بغيتو تكثروا بغيتو تقللوا. دابا ملي كديروا كوكيز في الدار كديروا داكشي اللي بغيتو. صافي هنايا غادي نخرج ها نتوما شفتوا كي شدات راسها حيت فيها الزبدة. صافي هكا غادي ندوز باش نبدا نشكلها. انا غادي نشكلوها عشوائيا باش تجينا زوينة هكا، باش حتى الدراري الولاد المنظر كيلعب دور. صافي ها نتوما شفتوا كنكور هكا غير عادي هكا كويره، خصهم يجيو عشوائيين ما يجيوش نفس la forme. انا هكا عجبوني، نتوما تقدروا تكوروا كويره عادية، تقدروا تطلقوهم وتقطعوهم. انا هكا جاتني عملية والصراحة جات سهلة، وحتى الشكل ديالهم كيجي زوين. صافي انا غادي نكمل هنايا les cookies ديالي كاملين. هنايا راه ديت الفران يسخن، من بعد ما درتهم هنايا ستفتهم كاملين في اللاطه، درت الفران يسخن حتى كيسخن مزيان، عاد كندخلو الفران، ندخلو الطاوه ديالو طيب الطاوه ديالنا للفران. العافية تكون مهيله، ولا كانت عندكم الفرفره كان احسن، كان باش كيطيبوا لنا هكا تحميره وحده. صافي حتى كيتحمروا، هما كياخذوا وقيته هكا، الا خاصكم تنقصوا لهم البوطه باش يطيبوا على خاطرهم، تدخل معاهم التقرميشه بحال شكل الصابلي. الكوكيز ديالي من بعد ما خرج من الفران نتوما كتشوفوا راه حتى الكمية كطيح لا باس بها هكا مقارنة مع المقادير اللي حنا دايرين. شفتوا الطياب ديالو كي جا، كيجي تحميره وحده. غنخليه هنايا حتى كيبرد هكا ويشد هكا الشكلاط ما كيبقاش يتلصق لنا هكا في يدنا. عارفين الشكلاط كيكون هكا شوية سخون، الشكل ديالو كيجي من بعد ما طاب. شوفوا تقرميشه، مقرمش مقرمش هشيش، رائع رائع رائع. كنتمنى انكم تجربوه، والله العظيم جا بنين لذيذ جدا. يلا الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من les j'aime، تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. ويلا خليت لكم الراحة والسلام عليكم.